هكا افضل الخوت. سيروا الجنازات، الجنازات افضل. عندك الفرصة فين تاكلي، عندك فين تقدري تخطفي حتى الدجاجه. ما كيديروش، كيدير كاين اللي كيدير الدجاجات في العرس، في الجنازه، فهمتوا؟ تقدري تخطفي اصلا الدجاجة وديريها في الميكا وما كاين اللي شافك، مشغولين هما كيبكيو، مرفوعين هما مرفوعين، هما راه كاع ما كاينين. كي جاكم ماشي فكرة حلوة؟ وتاكلي مع راسك، خصك العزومات، العزومات دايما كتاكلوا، كولي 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 وغتخلاضي. افكار تترعرع. عرفتوا الخوت، اقسم بالله كنكره هذوك الناس اللي كيمشيو للجنازات وكيبقاو ياكلوا، اقسم بالله ما كنحملهمش. الا قلتوا لي شنو اكثر ناس ما كتحمليهمش، نقول لكم هذوك الناس اللي كيمشيو للجنازات وكيبقاو ياكلوا ياكلوا ياكلوا. ما عرفتش القلب ديالهم كيفاش كيطاوعهم انهم يدخلوا يمشيو للجنازة ويبداو ياكلوا، وبنادم كيتقطع وكيبكي على واحد الشخص مات ليه وعلى هذا، وجلسوا كياكلوا. نري نري اقصح وجه ممكن تشوفه في حياتك. وما هذوك والله انا كيصدموني كيصدموني. شي واحد النهار مشينا للجنازة، واحد خيتي عرفتي راه جالسة كتاكل كتاكل كتاكل، عرفتي انا بقيت غير مصدومة. وعرفتي والسيدة مسكينه عرفتي جالسة كتبكي وكتقطع، والعائلة ديال هذاك السيد اللي كان مات، واه ناري على بشر. عرفتي شي انواع ديال البشر راه غير اللي يشد دين امو، غير اللي يشد دين امو ويلصقو مع شي حد بدا يصرفق يصرفق فيه من هنا ومن هنا ومن هنا ومن هنا. حق الله ناري وحق الله. وجا تحمست والله الخوت الا كيبقى فيا الحال، ما نقدرش، انا ما نقدرش، مستحيل مستحيل. واخا نكون كان شي سيمانه ما كليت، سيمانه ما كليت ونمشي للجنازة. انا الجنازة اصلا ما كنجلسش فيها اكثر من 10 دقائق، نمشي نعزي هذاك الشخص، انا والوالدة ديالي كنعزيو هذاك الانسان وكنمشيو بحالاتنا بكل احترام وكل ادب، وخلي الانسان يعيش هذاك الحزن ديالو، ولا قدرتي تواسيه، لا قدرتي كذا وشي بحالك فقط. ما جلس انا ونجلس ودوك العيال كيكسو يجمعوا، جمع يا ما تجمع، تقول امتى غيحطوا لينا العشاء. الخوت انا غنمشي، خلي وصلنا لحد الجنازة وبارك، ما فيش اكتر من كده. تندير لكم live ان شاء الله، نكون انا غير بغيت نضحك معكم شوية، نجلس معكم شوية، نهضر معكم. تندير لكم live بكري، نديرو نفتحوه مع ديك 8 ونجلسو ونضحكو ونطلعو الناس نديرو بزاف د اللعيبات. OK يلا الخوت انا غادي نسد لحقاش عندي ما يدار. دابا ندير لكم live من هنا شي يومين بحال هكا ولا بعد غدا بحال هكا ونضحكوا صافي. يلا سمحوا لي على هذا ال live خفا زربان. يلا bye bye يا روحي، تصبحون على الف خير. انا.